الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. وبعد أيها الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. أخرج مسلم في صحيحه عن العباس بن عبد المطلب عم النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ذاق حلاوة الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. الإيمان أيها الأحباب والعمل الصالح له طعم ومذاق رائق ورائع وجميل، يتلذذ به من وجد حلاوة الإيمان ومن كان ملازما للعمل الصالح. والعمل الصالح هو كل عمل يحبه الله ويرضاه، قولا كان أو فعلا، ولا يمكن أن يكون العمل صالحا إلا إذا توافر فيه شرطان. أما الأول فهو أن يكون خالصا لله تبارك وتعالى. لا يمكن للعمل أن يكون صالحا إلا إذا كان مخلصا، لأن أي عمل يشرك فيه الإنسان مع الله غيره فالله غني عنه. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. أنا أغنى الشركاء عن الشرك. في الحديث القدسي يقول الله تعالى: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. فلا بد أيها الأحباب أن يكون العمل خالصا لله تبارك وتعالى. يعني لماذا يشرك الإنسان مع الله غيره؟ أنت تشرك مع الله غيره إنسان مثلك أو مخلوق مثلك، هو أحوج ما يكون إلى الحسنة، فأنت تعطيه وتشركه مع الله تبارك وتعالى. ما الفائدة من هذا العمل؟ فالله غني عنه. الله غني عن العبادة التي نقدمها أيها الأحباب. لو كان الناس كلهم على أتقى قلب رجل واحد ما زاد ذلك في ملك الله شيئا. في الحديث القدسي الذي أخرجه مسلم من حديث أبي ذر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد ما زاد ذلك في ملكي شيئا. ولو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد منهم مسألته ما نقص ذلك من ملكي شيئا إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. المخيط إذا أدخل البحر يعود بشيء يخرج بشيء، فكذلك ملك الله تبارك وتعالى. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. لذلك أيها الأحباب لا بد للإنسان أن يخلص عمله لله تبارك وتعالى ليكون هذا العمل صالحا. الشرط الثاني أن يكون هذا العمل على وفق سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. مهما عمل الإنسان من الأعمال لكنه ليس على ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم
فلا فائدة من هذا العمل. مهما قدم الإنسان من الأعمال لكنه لم يوافق فيه السنة فلا يستفيد من هذا العمل. وكل طريق إلى الجنة مسدود إلا طريق النبي صلى الله عليه وسلم. إياك أن تسلك طريقا غير طريق النبي عليه الصلاة والسلام. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. فكن على منهج النبي صلى الله عليه وسلم ليكون عملك صالحا. يقول أبو هريرة رضي الله عنه لابن عباس: إذا حدثتك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا فلا تضرب له الأمثال. يعني لا تقول قد يكون كذا أو يحتمل كذا أو ممكن يكون كذا. خلاص النبي صلى الله عليه وسلم قال كذا قال كذا، النبي عليه الصلاة والسلام. خلاص شوف حال الناس اليوم مع سنة النبي صلى الله عليه وسلم. حال الصحابة كانوا حتى في عاداتهم يقتفون فيه سنة النبي عليه الصلاة والسلام محبة للنبي صلى الله عليه وسلم، وإن كان الأصل في العادات الإباحة لكنهم يسيرون على منهج النبي. يذكرون عن ابن عمر رضي الله عنه أنه كان إذا خرج في سفر يتعمد أن يجلس تحت بعض الأشجار، فإذا سألوا قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يجلس تحتها. عادة هي، لو ما جلس تحتها ما في شيء، الأمر فيه سعة، لكن محبة للنبي صلى الله عليه وسلم حتى في عاداته. أنت تشوف حال بعض الناس مع سنة النبي عليه الصلاة والسلام، إذا قلت له قال النبي صلى الله عليه وسلم وما راق لها الحديث تجده يبحث حتى يجد مثلا من قال الحديث ضعيف أو شيء، ثم قال لا، قال بعض العلماء ترى الحديث ضعيف. وإذا حدثته بحديث حتى لو هو ضعيف لكن الحديث هذا جاله مثلا على وفق ما يريد، خلاص ما يبحث. إذن هو الآن ينتصر لنفسه ولهواه، ما ينتصر لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. لابد، يقول الله تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليم تام لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. إذا كان الإنسان كذلك فعمله صالحا خالصا، ويكون لهذا العمل أثر في حياة الإنسان في الدنيا وفي الآخرة. وآثار العمل الصالح كثيرة أيها الأحباب. من آثارها نذكر على عجالة: أولا أن يحبك الله وأن تكون وليا من أولياء الله. إذا أحبك الله فهي غاية المنى لكل إنسان. كل إنسان منا يتمنى أن يحبه الله ولا لا؟ وكل إنسان منا يتمنى أن يكون وليا من أولياء الله. إذن لا سبيل إلى ذلك إلا أن يتقرب بالعمل الصالح إلى هذا الأمر. يقول النبي عليه الصلاة والسلام، يقول الله تعالى: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب عبدي إلي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ورجله التي يمشي بها، ويده التي يبطش بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. هو ولي من أولياء الله والله تعالى يحبه، فإذا أحبه الله أعطاه ما يريد، حتى ولو كان الإنسان يقع في البلاء. نعم، لأن الله إذا أحب شخصا ابتلاه. بعض الناس قد يتضايق، يقول: طيب أنا أتقرب إلى الله لكن أقع في البلاء، لأن الله يحبك. الأنبياء هم أكرم خلق الله على الله، ومع ذلك كانوا أشد الناس بلاء. أشد الناس بلاء الأنبياء، ثم الأمثل فالأمثل. يبتلى الرجل على حسب دينه، فإن كان في دينه شدة شدد عليه في البلاء، وإن كان في دينه رقة خفف عليه في البلاء. النبي عليه الصلاة والسلام ما ابتلي أحد كما ابتلي النبي عليه الصلاة والسلام، وكان أحب خلق الله إلى الله تعالى.
لأن الله تبارك وتعالى قد يكون كتب لك منزلة عنده فلم تبلغها بعملك. أحيانا قد يحبك الله فيكتب لك منزلة عنده، لكن عملك هذا ما يوصلك إلى هذه المنزلة، فيبتليك الله لأنه يحبك، لأنك ولي من أولياء الله حتى يبلغك هذه المنزلة. يقول النبي عليه الصلاة والسلام، يقول: من ابتليته بسلب حبيبتيه، البصر، شيء مؤلم ولا لا، أن الإنسان ما يشوف، قال: فصبر عوضته منهما الجنة. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث، يقول الله تبارك وتعالى: إذا قبض الله ثمرة فؤاده حبيبه سأل ملائكته وهو أعلم سبحانه: ما فعل عبدي؟ قالوا: حمدك واسترجع. قال: ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. ويقول في الحديث: وما ترددت في شيء ترددي قبض نفس المؤمن، يكره الموت وأنا أكره مساءته. إذن كلما تقرب الإنسان إلى الله بالعمل الصالح كان وليا من أولياء الله وكان محبوبا عند الله تبارك وتعالى، وهذا من آثار العمل الصالح. أيضا من آثار العمل الصالح الحياة الطيبة السعيدة في الحياة الدنيا. الإنسان إذا كان ملازما للعمل الصالح يجد لهذا العمل لذة، ويجد في نفسه راحة وأنس وطمأنينة. تأملوا أيها الأحباب صلاة الفجر في وقت البرد فيها مشقة ولا لا؟ وقت البرد فيها مشقة، لكن تجد كثير من الناس يتلذذ بهذا الأمر ويقوم إلى الصلاة ويجد لهذا لذة. لماذا؟ لأنه وجد لهذا العمل الصالح راحة، فوجد أثره السعادة. الصدقة لما يدفعها الإنسان فيها مشقة، لأن الإنسان مجبول على حب المال وهذه فطرة، لكنه يدفع الصدقة هذه ويجد لها لذة، وهذا من آثار العمل الصالح السعادة، يجد لها سعادة. الله تعالى يقول: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. قال الإمام القرطبي: وعد من الله تبارك وتعالى، ووعد الله لا يتخلف. من عمل صالحا أن يحييه الله في الدنيا حياة طيبة وأن يجزيه في الآخرة بأحسن ما كان يعمل، وهذا من أعظم آثار العمل الصالح. وعجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن، لأنه يجد لهذا العمل لذة. فالمصيبة التي تصيبه، هم، غم، مرض، تعب، أي شيء، حتى الشوكة يشاكى، يجد لها لذة لأنها يعلم أنها في الميزان مكفرة. والعمل الصالح والسراء يشكر الله ويجد لهذا الشكر لذة. فالهم الذي يصيب الإنسان، ما في إنسان إلا يأتيها الهم. في أحد في الدنيا ما يجيها الهم؟ لا بد أن يأتيها الهم، قد يأتيه في اليوم أكثر من مرة. هذه في الميزان لها مكان عند الله. ما يصيب المؤمن من هم ولا حزن ولا نصب ولا وصب ولا مرض، حتى الشوكة يشاكها، إلا كفر الله بها من خطايا. المؤمن يستشعر هذا الأمر فيجد لهذا الأمر لذة وسعادة وراحة. أيضا أيها الأحباب من آثار العمل الصالح أنه سبب لتفريج الكروب والهموم والغموم. يقول ابن عباس: لو انطبقت السماء على الأرض لجعل الله فيها فتحات ينجي الله بها المتقين. مهما يقع الإنسان في المصيبة يكتب الله له بها مخرج بالعمل الصالح، يتقرب بهذا العمل الصالح إلى الله. الخبايا التي لا يعلم بها أحد ينجي الله بها الإنسان من الكروب والمصائب. من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، لأن عمل صالح. تأملوا أيها الأحباب في الحديث في الصحيحين، يقول النبي عليه الصلاة والسلام:
كان في من كان قبلكم 3 نفر من بني إسرائيل أووا إلى غار فانطبقت عليهم الصخرة فسدت عليهم الغار، فقالوا إنه لن ينجيكم من هذا إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. هنا النجاة. ممكن الإنسان في وقت السعة أيها الأحباب تجده يتكلم عن العمل الصالح وفعلت كذا وتصدقت وإن شاء الله أنه خالص لوجه الله، ما حد يعلم عن هذا الأمر ولا حد يطلع على نيته، ولا لا؟ لكن في هذا المكان وفي المأزق وفي مكان ما يستطيع أن ينجيه إلا أن يدعو الله بصالح عمله، ما يستطيع يقول هذا الكلام لأن الله أعلم بنيته. قال النبي عليه الصلاة والسلام: قالوا إنه لن ينجيكم من ذلك إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. قال الأول: اللهم إنه كان لي أبوان شيخان كبيران وكنت لا أغبق قبلهما أهلا ولا مالا، يعني ما يطعم أحد قبلهم، فنأى بي يوما طلب النعم، إبله ضلت فخرج في طلبها. قال: فلم أرح عليهما حتى ناما، رجع وأبوه وأمه قد ناما. قال: وأنا أحمل الغبوق على يدي والصبية أولاده يتضاغون عند قدمي يبكون من الجوع. قال: وأنا أحمل الغبوق وكرهت أن أنقذهما، فما زلت كذلك حتى طلع الصباح ولم أغبق قبلهما أهلا ولا مالا. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. قال: فانفرجت الصخرة غير أنهم لا يستطيعون الخروج. قال الثاني: اللهم إنه كانت لي ابنة عم وكانت أحب الناس إلي، فراودتها عن نفسها فامتنعت، فألمت بها سنة فقر وحاجة، فجاءتني فقلت: لا أعطيك حتى تمكنيني من نفسك. قال: فمكنتني من نفسها، فلما تمكنت منها قالت: اتق الله ولا تفض الخاتم إلا بحقه، فقمت عنها وتركت المال وهي أحب الناس إلي. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. قال: فانفرجت الصخرة غير أنهم لا يستطيعون الخروج. قال الثالث: اللهم إني استأجرت أجيرا فاستوفيت منه ثم أعطيته حقه فأبى، ثم ذهب وتركه، فنميته له حتى أصبح واديا، فجاء فأعطيته فأخذه كله فاستاقه فلم يترك منه شيء. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. قال: فانفرجت الصخرة فخرجوا يمشون. هذا أثر العمل الصالح، كيف نجاهم الله تبارك وتعالى من هذا المأزق في الدنيا وفي الآخرة. الخبايا التي لا يطلع عليها أحد، اجعل لنفسك خبيئة بينك وبين الله ما حد يطلع عليها. يعني الآن لو هبط السقف علينا الآن ما ندعو الله إلا بصالح أعمالنا، كل واحد يتأمل ويشوف إيش الخبيئة التي يظن أن الله سينجيه بها. إيش؟ إن كانت له خبيئة فليلزمها، إن كان ما له شيء فليحرص أن يكون له خبيئة تنجيه في الدنيا وفي الآخرة. يذكرون عن زبيدة زوجة هارون الرشيد التي شقت العين للحاج من نهر دجلة والفرات إلى المشاعر المقدسة، عمل عظيم خلدها التاريخ. رآها ابنها في المنام بعد أن ماتت، قال: ما صنع الله بك؟ قالت: كاد أن يعذبني لولا ركعتين كنت أركعهما في جوف الليل. أنت لما تضع في الميزان بالمقياس البشري العمل الذي عملته، شقت العين للحاج والركعتين في الميزان ولا شيء، الركعتين لا تذكر بجوار هذا العمل بالمقياس البشري، لكن المقياس عند الله تعالى غير، يختلف. المقياس بمقدار الإخلاص. يعني يقول سفيان الثوري: رب عمل عظيم تحقرها النية، ورب عمل يسير تعظمها النية. فالخبايا هذه التي لا يطلع عليها إلا الله هي التي ترفع الإنسان وتنجيه بإذن الله من المأزق في الدنيا وفي الآخرة، وهذا من آثار العمل الصالح.
أيضا من آثار العمل الصالح أيها الأحباب أنه سبب لصلاح الإنسان في نفسه وذريته من بعده. يقول محمد بن المنكدر، يقول: العمل الصالح والعبد الصالح سبب للصلاح في ذريته وذرية ذريته وأهل الدويرة من أهله، القبيلة كلها. يقول الله: وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إذن أنت تتقي الله وتلزم العمل الصالح، الله كفيل بأن ينجيك وأن يصلح لك ذريتك وذرية ذريتك من بعده. وهذا واقع الناس اليوم. أحيانا تجدون شخص يتيم ما يعرف لا أمه ولا أبيه، ويجدونه الناس صالح. بعضهم ايش يقولون والله هذا ولد فلان، ما يعرف أبوه أحيانا، وقد يكون مات أبوه قبل أن يولد، لكنهم يعرفون أن صلاح الأب يمتد إلى صلاح الأبناء وصلاح الذرية بعده. تأملوا أيها الأحباب قصة الخضر وموسى لما أتوا إلى القرية، قال: استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال الخضر: لو شئت موسى لو شئت لاتخذت عليه أجرا. في نهاية القصة قال: وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. بصلاح الأب بعث الله هذا الرجل الصالح فأقام هذا الجدار على هذا الكنز حتى يبلغ ويأخذ هذا الكنز. قال أهل العلم: لم يكن الأب المباشر لهما المقصود، وإنما كان الجد السابع. الجد السابع امتد هذا الصلاح إلى كم جيل من الذرية. شوف الأثر لهذا العمل الصالح. تأملوا أيها الأحباب السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. إمام عادل، رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شمال ما تنفق يمينه، رجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه، رجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. كلهم يشتركون في أثر العمل الصالح، أنه كان سبب في أن الله يظلهم تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. أسأل الله تبارك وتعالى أن يظلنا وإياكم تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله، وأن يجعل خير أعمالنا آخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاه، وأن يمتعنا وإياكم بالصحة والعافية وطول العمر في طاعة، فخيركم من طال عمره وحسن عمله، وأن يوفقنا وإياكم لخير العمل وعمل الخير، وأن يجعل أعمالنا خالصة لوجهه الكريم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.